سامسونج حطوا في الجالاكسي نوت 9 مجموعة من المزايا كبيرة جدا بالنسبة للسمارت فون، ان هو يكون فيه مميزات الكاميرا البروفيشنال واكتر شوية كمان. تعالوا نشوف مع بعض مميزات الكاميرا دي واحدة واحدة. الكاميرتين الخلفيتين بريزولوشن 12 ميجا بكسل وفيهم 2 اوبتيكال زوم. والاوبتيكال زوم بيختلف عن الديجيتال زوم، لان الاوبتيكال زوم ده زوم حقيقي، يعني الكاميرا العدسة نفسها بتتحرك عشان تعمل زوم، فدي فيها 2x زوم غير طبعا ال 10x ديجيتال زوم. والكاميرتين فيهم اوبتيكال ايمج ستابلايزيشن. الاستابلايزيشن ده عشان اهتزاز الايد اثناء التصوير. الكاميرا التليفوتو الريزولوشن بتاعها 12 ميجا بكسل، اوتو فوكس سنسور، وطبعا دي تليفوتو فهي دي اللي بتجيب الزوم، عشان كده الديجري اوف فيلد بتاعتها 45 درجة. وفيها aperture 2 و4 اف او الاف ستوب 2.4. الكاميرا التانية اللي هي الوايد انجل فيها سوبر سبيد دول بيكسل، برضو 12 ميجا بكسل اوتو فوكس سنسور. اللمسة بتاعتها 77 ديجري فيلد، فدي وايد انجل. ودي فيها دول aperture، الاف ستوب بتاعتها 1.5 و2.4، اف على 1.5 واف على 2.4. وهشرح لكم ايه الفرق بين طبعا انتوا عارفين في الكاميرات البروفيشنال كل ما وسعت فتحة العدسة، يعني اف 1.4 دي اوسع فتحة عدسة اللي هي الابيرتشر، فبتسمح لكمية من الضوء كبيرة انها تدخل للسنسور، فبتدي لك صورة فيها اضاءة كويس. كل ما بنقلل الفتحة دي كمية الاضاءة اللي داخلة على السنسور بتقل. فطبعا احنا عندنا فتحتين من اوسع فتحتين ابيرتشر في الكاميرا، لو اف 1.5 و اف 2.4، دول يعتبروا من فتحات الكاميرا الواسعة. تعالوا نشوف مع بعض بعد كده ايه الفيتشرز بتاعت السوفت وير بتاع الكاميرا. اللي على الشمال ديت الكاميرا التليفوتو، واللي على اليمين ديت الوايد انجل. طبعا في السوق موبايلات كتير فيها كاميرتين وتلاتة واربعة، لكن كنتائج هنشوف السامسونج احسن ولا لا. في 4 طرق تقدر تفتح بيهم الكاميرا. اول طريقة انك تعمل دبل تاب على الباور بutton، هيفتح معاك الابليكيشن بتاع الكاميرا. تاني طريقة من الهوم سكرين او اللوك سكرين، بتعمل سلايد اب للابليكيشن بوتن بتاع الكاميرا، هيفتح معاك برضو الابليكيشن بتاع الكاميرا. تالت طريقة طبعا من الابليكيشن ايكون نفسه اللي جوه السوفت وير. والطريقة الرابعة باستخدام الاس بن، لو دوست عليه دوسة طويلة حوالي 3 ثواني هيفتح برضو معاك الابليكيشن بتاع الكاميرا. بالاس بن ممكن تقلب فوق سوايب اب او سوايب داون عشان تسويتش بين الرير كاميرا والفرونت كاميرا. اول مود هنتكلم عليه هو الفوتو مود او الستاندرد فوتو مود. هتلاقي فيه علامتين كده، هم دول بتوع الاوبتيكال زوم اللي هو الواحد اكس او ال2 اكس، وفي لو عملت بنش هتلاقي الديجيتال زوم بيوصل لحد 10 اكس ديجيتال زوم. ده الفرق بين الاوبتيكال زوم والديجيتال زوم، هما الاتنين ايكون الصغيرين دول. ده بتاع الاوبتيكال زوم 1 اكس او 2 اكس، والديجيتال زوم. تاني حاجة ازاي تغير الايمج سايز. هتلاقي فيه على جنب الشاشة فيه ايكون كده بتقولك فيه 16:9 و4:3 وفول. الفول ده اللي هو 18.5:9، اللي هو تقريبا بياخد مساحة الشاشة كلها. بيبقى 7 ميجا بكسل. وفي المربع اللي هو 1:1 عشان انستجرام وكده. وفي 16:9 اللي هو اشهر نسبة في الصور، ودي بتمشي مع كل برامج الايديتنج ومع اليوتيوب ومع التصوير العادي. وفي 4:3 وده مش دايما بنستخدمه يعني.
غير من على الشاشة في طريقة تانية لتغيير الايمج سايز، هي من السيتنج. هتلاقي برضو كل حاجة موجودة في السيتنج بخصوص اعدادات تغيير السايز بتاع الصورة. هتلاقي كل ايمج سايز والتفاصيل بتاعتها كام في كام بالظبط، عشان تبقى عارف انت قبل ما تصور تبقى عارف الدايمنشنز اللي الصورة هتطلع لك بيها. المود اللي بعد كده اللي هو اللايف فوكس مود او البورتري مود، وده المود الجديد يعني الصراحة على سامسونج، وبيحاولوا ينافسوا بيه الايفون، وهنتكلم بعد كده عن الايفون نشوف مين احسن. طبعا اللايف فوكس ده معناه ان انت في الكاميرتين بيعملوا فوكس على الحاجة في اللاير اللي قدامك، واللاير اللي ورا بيعمل لها بليرنج، او العكس حسب ما انت بتختار انهي حاجة تكون ان فوكس وحاجة تكون بليرنج. وطبعا ممكن تغير درجة البليري او الزغللة اللي في الصورة دي من السوفت وير نفسه. بس طبعا تريكي شوية موضوع اللايف فوكس ده. طبعا الفيديو فيه اوبشنز ممكن نتكلم فيها لحد بكرة، لكن اهم ما يميزه ان هو ممكن يصور 4K لحد 60 فريم بير سكند او فول اتش دي. لكن ال 4K طبعا مفهوش الايمج ستابلايزيشن للاسف، لكن الايمج ستابلايزيشن موجود في الفول اتش دي. ممكن طبعا نغير الفيديو سيتنج من السيتنج نفسها او من على الشاشة. بنلاقي هنا الكاميرا سيتنج في الرير فيو 16:9 فول اتش دي، او ال 4K اللي هو 18.5:9، او ال1:1. ده الفيديو سايز. طب ايه حكاية ال 30 فريم بير سكند و 60 فريم بير سكند دي؟ طبعا انتوا عارفين ان العقل البشري ما يقدرش يحلل صور يعني ورا بعضها اسرع من 30 فريم بير سكند. اكتر من كده بيشوفها فيديو، اقل من كده بيشوفها صورة بصورة. فعشان كده الفيديوهات اللي بتصور عند 60 فريم بير سكند ممكن نقللها لحد 30 فريم بير سكند ونشوفها كفيديو عادي مع الاحتفاظ بشكل الفيديو. عشان كده الاوبشن بتاع السوبر سلو موشن ده هو بيتصور عن 960 فريم بير سكند وبيتصور كفيديو عادي، فاحنا بنشوف الفيديو كأنه بطيء جدا، مع انه بيحتفظ بخواصه كفيديو مش كصور. السلو موشن هو بيبقى فيديو متصور عن 1080p at 240 فريم بير سكند، اقل شويه من السوبر سلو موشن. والهايبر لابس مود ده العكس بقى، انت بتصور فيديو كامل مدته مثلا نص ساعه، فبيسرعهولك وبيخليهولك دقيقة أو حاجة كده، ممكن تصور بيه السحب وهي معدية، العربيات وهي ماشية في الشارع، الإفكت اللي احنا كلنا بنحبه ده. طبعا في شوية فلاتر تستخدم أثناء التصوير بتحسن بيها شكل الصورة أو المود أو الدراما اللي انت عايز تحطها على الفيديو أثناء التصوير، وده برضو مستخدم في الصور العادية، صور أو فيديو، حسب الصورة اللي انت عايز تطلعها شكلها ايه بيتطبق على الفيديو كله. ده انت بتجيبه من على الايكون اللي فوق كده على الشمال، وبتبدأ تصور الفيديو بتاعك او تاخد الصورة. في كمان اوبشن التراكنج اوتو فوكس في الفيديو، او هو كان اسمه فيس ديتكشن زمان، دلوقتي اسمه تراكنج اوتو فوكس. ده بتشغله من السيتنج، تعمله انيبل من السيتنج، وده عبارة عن انت بتعمل لوك على الاوبجكت اللي انت بتصوره، بحيث ان انت لو اتحرك او الاوبجكت اتحرك بيعمل له تراكنج في الفيديو وبيخلي الفوكس عليه عشان ما يبقاش في بليري او في الموشن يعني.
ممكن كمان تاخد ستيل فوتوز أثناء تصوير الفيديو بريزوليوشن 9.1 ميجا بكسل. يعني انت بتسجل وفي ايكون بيطلع لك زي كاميرا فوق كده، ممكن اثناء تسجيل الفيديو تاخد صور ثابتة بتتخزن برضو مع الفيديو. في الفيديو في البلاي باك بتاع الفيديو ممكن تعمل زوم اثناء البلاي باك بتاع الفيديو. البانوراما مود برضو من الأوضاع المعروفة، اللي هو انت ممكن تاخد وايد شوت، تبدأ تسجل صورة وسكرول كده بالموبايل يمين لحد الصورة انت عايزها، وتديلك في الآخر صورة وايد شوت. نيجي بقى الوضع البرو مود، وده الوضع اللي انا كنت سايبه للآخر، يعني الوضع ده هو اللي بيهم المصورين المحترفين، لانه تقريبا بيحولك الموبايل ده لكاميرا بروفيشنال، فيه كل الاوبشنز اللي انت ممكن تتحكم فيها مانوالي. تقدر تغير الايزو ده هو قدرة السنسور على التقاط ضوء اكتر، فبيخلي لك الصورة منورة اكتر. الشاتر سبيد عند 1.5 اف ستوب ممكن لحد 21,000 من الثانية لحد 10 ثواني. ده بيتحكم برضو في سطوع الصورة وشدة الإضاءة، بجانب طبعا إعدادات الصورة من الساتوريشن والوايت بالانس والابيرتشر، كل ده بتقدر تتحكم فيه مانيوال حسب الصورة اللي انت عايزها، من غير ما يكون الجهاز متحكم في الصورة، غير الأوتوماتيك مود. طبعا اللي هيفهم الكلام ده المصورين المحترفين اللي بيستخدموا الكاميرات البروفيشنال. تابعونا في الفيديوهات الجاية ان شاء الله، هنتكلم بتفصيل وهجيب لكم اكزامبل على الصور اللي باخدها من كذا اوضاع تليفون، عشان لو حابين تتعلموا تصوير بالتليفون. ممتع جدا وسهل جدا.